السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا النهاردة هنعمل بطاطا مسلوقة. شايفين ده شكلها النهائي، مستوية كويس جدا ومتكرملة وشكلها تحفة والطعم كمان جميل، وما بتاخدش وقت على البوتاجاز وفي نفس الوقت بتوفر في الغاز. في ربع ساعة بالظبط هتكون جاهزة معاكي. ده شكلها من بره وده شكلها من جوه. هنفتح واحدة كده نشوف السوا بتاعها. طرية جدا من جوه وزي الزبدة، مستوية كويس جدا، والقشرة بتاعتها من بره كده متكرملة. هنبتدي نرش عليها رشة جوز هند، بتضيف طعم حلو وتديها شكل حلو كمان. شايفين مستوية جدا وزي الزبدة ازاي. يلا بينا بقى نبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف عملناها ازاي. ده معايا كيلو ونص من البطاطا. اول حاجة نغسلها كويس جدا. بعد كده معايا هنا حلة ومعايا كيلو ونص من البطاطا مغسولة كويس جدا. هبتدي ارص البطاطا في الحلة من غير بقى ورق جرايد ولا اي حاجة من الكلام ده. هنبتدي نرص البطاطا بتاعتنا، ولو في واحدة كبيرة شوية مفيش مانع ان احنا نقسمها نصين. هنا رصيت الكمية كلها في الحلة. معايا كوباية الا ربع من المية، هضيف عليها 4 معالق كبار سكر وهدوبهم. ابتدي اقلبها. لو مش عاوزة تعملي الخطوة دي ممكن تحطي المية عادي، تضيفي المية وتضيفي السكر من على وش، مفيش مشاكل. بس مش هنكتر في المية علشان الفايدة بتاعت البطاطا ما تروحش، لان البطاطا برضو بتنزل مية. هبتدي ارفعها على النار. هنعلي النار لحد المية ما تغلي. اول ما هتغلي كده هنبتدي نهدي النار شمعة ونسيبها هي ربع ساعة بالظبط وهتكون جهزت معانا. شايفين هي تحت الارضية بتاعت الحلة متكرملة ازاي، السكر متكرمل تحت ازاي. هنبتدي نقدمها بالشكل اللي انتوا شايفينه، وبألف هنا وشفا على يجربها. لو عجبتكم الوصفة بتاعت النهاردة ما تنسوش تدوسوا لايك وتدوسوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.